لا مو قطة، عقرب أو فراشة. هو عقرب يا ايش انت متناقضة، عقرب خبيث فراشة cute. لا اختاري اختاري جهة. شوف شوف فراشة، بس لما تعصب تصير مثل العقرب. يعني انت اصلك دودة. فراشة دودة وتصير فراشة. صح. اصلك دودة. بتجيبوا الكلام لنفسيكم، مش واخد بالك؟ يا ربي يا الله يا كريم. طيب انت سنجاب. ليش؟ لا فهد. ليش قلت سنجاب؟ هيك فهد فهد. ترى بناكلك، فاكر لما لعبنا قلت لك سنجاب محشي؟ كمان تحشوا السنجاب وتاكلوه؟ اخوي ايش ضل ما حشيتوه واكلتوه؟ شو فرق؟ ايش وضعكم؟ معناتها انتو يعني انتو نفس الصينيين، بس عنا انه من عدا الحشرات وهالقصص. ليه ليه عم عنا كعرب، كعرب انه بتحشوا هدهد، انه منين بتجيبوا طائر الهدهد اصلا؟ منين بتلاقوه؟ شو بتصيدوه؟ يا نور يا اوه اوه جيج، والله عم امزح. okay مزح. ايوه انا بكون فهد عشاني سريع بالعلاقات.